السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلام. حلقة النهاردة ان شاء الله هتكون مهمة جدا وطويلة شوية، فعشان كده عايزة اللي بيتفرج عليها يكون فاضي وعنده مزاج رايق كده، لان فيها اسرار وحاجات كتير في عالم الروحانيات، وهي كمان مترجمة لبعض الناس اللي طلبوا من فريق العمل ترجمتها باللغة الانجليزية، رغم انهم عرب بس لانهم مولودين في دول اجنبية فمش فاهمين كل العربي اللي انا بقوله. فعشان تظهر لكم الترجمة يا حبايبي، شوفوا الصورة دي فيها كل التعليمات وهتعرفوا الترجمة بتظهر لكم ازاي. بالنسبة للي عايز يعرف شروط الاستشارات الكتابية المجانية وطرق التواصل معنا، فهي موجودة في صندوق الوصف أسفل عنوان الفيديو. حلقة النهاردة هتتكلم عن قسمين. القسم الأولاني البخورات، وده بيبتدي من أول الحلقة. البخورات طبعا اللي هي بتقوي الروحانية والفوائد الأخرى ليها. والقسم الثاني من الحلقة، وهتظهر دقيقة القسم الثاني أهو قدامكم على الشاشة، فيها أسرار في تواصل الروحانيات النورانية في المنام وفي اليقظة. لكن الأسرار دي المرة دي مش مني أنا، بل من مجموعة أصدقاء روحانيين أولهم شخص أعرفه كويس جدا جدا. نبدأ على بركة الله بالبخورات الأول. البخورات اللي بتستخدم دايما أثناء القيام بالأعمال الروحانية زي التأمل أو ترديد الأذكار والأوراد والعبادات الدينية، دي بيكون ليها فوائد كتير جدا جدا. بس عايزة أقول ملحوظة، إن البخورات اللي بتستخدم في النوع ده من الأعمال الروحانية لازم تكون بخورات رقيقة، مش البخورات اللي بتسبب كتمة نفس أو البخورات التقيلة، لا، بتكون دايما بخورات أصلها مواد طبيعية وبتكون خفيفة، مش بتسبب اختناق، وبتتناسب مع رقة الكائنات النورانية اللي بتحضر بسبب الحاجات اللي احنا بنعملها دي. أول بخور معانا هو بخور الجاوي، مشهور في البلدان العربية باسم جماجم الحنة، وهو مصنوع من بذور شجرة الحنة. بياخد شكل الكتل الصخرية وفي منه ألوان أبيض وأحمر وأسود. ذكر بعض الرقاه الشرعيين إنه مؤذي جدا للعوارض الشيطانية اللي بتسبب أسحار وحسد وغيرها من الأعمال الشريرة. له خصائص تطهيرية من الطاقات السلبية، بيساعد على جلب الزباين للمحلات خصوصا لو اتحط مع القرفة واتبخر بيه في المكان. بيقوي كمان العمل الروحاني اللي انت بتعمله، سواء بقى انت بتتعبد او بتقول اوراد او بتقوم باي طقوس روحانية زي التأمل وغيرها. بيقوي الجسم وبيخليه يعمل عملية الاسقاط النجمي، اللي هي تجربة الخروج من الجسد بس بشكل آمن وبدون تمارين شيطانية. ولو عايز تشحن قوتك النفسية، حط معاه بخور الصندل. البخور التاني اللي عندنا اللي هو بخور حب الرشاد، وله اسم تاني اللي هو الثفاء أو البقدونس الحار أو الحرف. ده نبات عشبي غالبا بيستخدم في فك السحر المرشوش أو المأكول، خصوصا لو النوع ده من البخور اتعصرت أوراقه واتغلت في المية واتشربت. بيحتوي الرشاد على معادن كتير زي الحديد، الفسفور، المنجنيز، اليود، الكالسيوم، الزرنيخ، البوتاسيوم، وفيتامينات كمان زي ألف وب وه وجيم. وكمان بيحتوي على كاروتينات وزيت طيار، وهو أكتر النباتات غني بمادة اليود، وده بيخليه سهل الهضم. كمان بيحتوي على الكبريت. بتدل دراسات حديثة على احتوائه عنصر من المضادات الحيوية المبيدة للجراثيم. حب الرشاد مهم جدا لحيوية الجسم بصفة عامة، وبتستخدم جرعات منه لتنشيط الناحية الجنسية. طيب، الحبة السوداء أو حبة البركة بتستخدم دايما في الوقاية وفي التشافي، ولقوها موجودة كمان في مقبرة توت عنخ آمون. مش عارفة يعني الفراعنة كان ليهم حاجات غريبة كده، يعني حبة البركة هتعمل ايه مع جثة؟ بس اوكي مش مهم. حبة البركة بتستخدم في علاج كل أنواع الأسحار، خصوصا لو اتقرت على الزيت بتاعها بتاع الرقية الشرعية، بدل ما تتقرى الرقية على المية، بل بيقروا الرقية الشرعية على زيت حبة البركة، وبيقوموا ياخدوا الزيت ده ويدهنوا بيه الجسم. بخور القرفة. بخور القرفة ده بيجذب الحب وبترفع الطاقة العاطفية بين الزوجين،
وليها أهمية كبيرة جدا في تعزيز وزيادة الرزق المادي. زي ما احنا قلنا في بخور الجوي، بتتحط مع بخور الجوي وبتترش أو بتتبخر بيها في المكان عشان تجلب الرزق والزباين. وكمان بتزود القدرة الجنسية، وممكن كمان تضيفوا عليها الفانيليا السائلة، لأن طاقة الفانيليا بترفع هرمون السعادة وبتطرد المشاعر اللي فيها خوف وقلق واكتئاب، وبتساعد على النوم الهادي. بخور اللافندر، وده بيسموه دايما بخور الرومانسية والعاطفة، وبيعلي ذبذبات الجمال في البيت، ومتوفرة طبعا في كل مكان، وبتقلل التشاحن والخناقات في المنزل. العود بقى المعروف عنه بخشب الصندل، ودايما بيستخدم في تنقية الأماكن وتعزيز النمو الروحي، وبيجلب الشفاء والوئام والسلام. مشهور طبعا عند عطور القرشي، هتلاقوه موجود جدا عندهم، اسمه عود الصندل أو خشب الصندل. بيتم استخدامه زي ما احنا قلنا في تنقية الأماكن، ومشهور في انه بيستدعي النورانيات بصورة قوية وسريعة، لان ريحته قوية وجميلة جدا، وبيساعد على زيادة موجات ألفا. وموجات ألفا زي ما انتم عارفين بتزود الاسترخاء والتركيز ورؤية الأحلام الجلية. بيقوي كمان الذبذبات الروحانية، وبيزود التواصل بينك وبين الروحانيات بشكل عجيب. بس حاولوا تجيبوا الأصلي منه، لأن المغشوش بتاعه بيعمل حرقان في العين وبيخلي عينك تدمع، أما الأصلي مش بيسبب أي مشاكل للعين. وزي ما احنا قلنا ان انت لو حطيته مع الجاوي بيزود جدا شحنة القوة النفسية. البابونج بيوفر فرص النجاح، وبيمكنك من النجاح كمان في بعض الأحيان بشكل غير متوقع، وده بسبب ان هو بيرفع من ذبذبات المخ في الكفاءة الانتاجية بتاعته، فبيخليك تعرف تنجح او تجيب افكار للنجاح بشكل غريب جدا. وبيوفر كمان العلاج لكثير من الامراض. القرنفل بيتم استخدام هذا النبات لتبديد التأثيرات السلبية بسبب الحقد والغيرة. بخور المسك الاسود، ريحة بخور المسك الاسود ريحة فريدة من نوعها، بيعطي المنزل رائحة طيبة ومميزة. إلى جانب ذلك المسك بيطرد الشياطين والجن، لأنها بتكره الريحة بتاعته، والملايكة بقى بتعشق البخور ده جدا. بخور الميرامية بخور جميل جدا ورقيق، بتحبوا النورانيات الرقيقة زي ما احنا قلنا. كمان بيستخدم البخور ده على قطع الأحبال الأثيرية بينك وبين الشخص اللي بيضايقك أو الشخص اللي سبب لك ألم وفرقك، وبيساعدك كمان على تجاوز كل المشاعر السلبية المعلقة بعلاقات فاشلة سابقة، وليها قدرة عجيبة على طرد الطاقة السلبية بشكل سريع جدا من المكان اللي انت فيه. ورق الغار بيكافح التعب المزمن زي الأرق والسهر اليومي والضغوطات النفسية، وهو بيهدي المخ جدا وبيحفز الجسم على النوم. كده احنا خلصنا البخورات. طيب نيجي بقى للجزء المحبب بتاعنا، لموضوع حضور النورانيات. وانا كنت اتكلمت عنه قبل كده في علامات حضورهم ووجودهم في المنام وفي اليقظة، لكن المرة دي المعلومات والمجربات اللي انا هقولها مش مني، بل من شخص اعرفه كويس جدا، وهو شخص روحاني قوي، وحتى هو اللي عامل مونتاج الفيديو ده بسبب تأثره الشديد جدا باللي شافه. كمان قال ان اللي شافه ده ما شافهوش لوحده، بل في كتير جدا من الروحانيين اللي هو بيتواصل معاهم شافوا نفس العلامات وشافوا نفس المنامات. طيب خلينا في البداية نقول ان في ناس بدون ممارسة اي اوراد او اي طقوس روحانية ممكن يشوفوا الحاجات اللي انا هقولها دي، لكن مش هيشوفوها كتير ولا بانتظام زي ما بيشوفوها المنتظمين على الاوراد والطقوس الروحانية. لان طبيعي العوالم الأخرى والأرواح الطيبة وحتى الشريرة بتزور كل الناس، وبتجيلهم كم مرة كده في حياتهم، عشان الإنسان يبتدي يتساءل ويبحث ويشوف. وفي اللي بيصدق في الأمور دي ويبتدي يبحث وراهم ويكتشف علوم كتير قوي روحانية، وفي اللي بيعتبر الرسائل بتاعتهم دي خزعبلات من العقل الباطن وهلاوس ويقوم مطنشها.
فكلامنا دلوقتي عن الناس اللي هم بحثوا ورا الزيارات الروحانية من العوالم الأخرى، وتحديدا اللي هم بيستخدموا الطقوس الروحانية بتاعة الخير والأوراد الدينية بتاعة الأديان السماوية، وبدأوا يشوفوا الأمور دي بانتظام وبشكل واضح جدا وملفت. التجربة الأولى إن أصحاب الأوراد النورانية والقريبين من ربنا وصلوا لمرحلة عالية جدا وسريعة جدا في التواصل مع الروحانيات الطيبة والنورانيات لما كانوا في خلوات، وبيقولوا الأوراد بأعداد كبيرة جدا وبعدد مفتوح، يعني ممكن يوصلوا 2000 3000 وممكن حتى يوصلوا ل20,000 في الترديد بتاع الكلمة النورانية. بيفضلوا يرددوا الأذكار والأوراد بلا انقطاع في جلسة واحدة وعلى طهارة مع إشعال البخور في غرفة لوحدهم أو مكان لوحدهم، وكمان بيبطلوا الورد فقط لما يغلب عليهم النوم. قوة الكلمة الروحانية سواء بقى ذكر أو آية أو منترة معينة أو ورد ديني من أي ديانة، وغالبا الأوراد الدينية اللي بتكون من الأديان السماوية ليها قوة نورانية روحانية أكتر من أي منترة. فمثلا الشخص اللي أعرفه ده كان بيردد بشدة اسم الله الوهاب، وكان بيقوله بأعداد مهولة لغاية ما مخه يفصل تقريبا وبقه يوجعه، لدرجة انه في المرحلة بتاعت التعب دي من كتر ترديد الورد شاف امور كتير جدا امام عينه هو شخصيا في الواقع، حاجات كده زي تجسدات نورانية وملايكة قاعدين حواليه وهكذا. طبعا الناس اللي هي بتردد أوراد دي مش معناها ان هم ما عندهمش وظايف، لا عندهم وظايف وبيشتغلوا كل حاجة، بس بيعرفوا ينظموا وقتهم ويجيبوا توقيت محدد في اليوم يعملوا فيه الأوراد دي، وبيبقى عندهم قوة وطاقة كده غريبة ان هم يعملوا الأوراد دي كل يوم بشكل غريب. اللي بيحصل بقى انه الروايح الطيبة من البخورات اللي احنا ذكرناها مع ترديد كلمة نورانية ليها تردد طاقي عالي بأعداد كبيرة جدا، زي مثلا زي ما أنا قلت اسم من أسماء الله الحسنى أو آية معينة في القرآن أو في الإنجيل أو أيا كانت الديانة اللي أنت بتتبعها، بيلفت انتباه الكائنات النورانية فتجيلك من كل مكان، وكل مدى طاقتهم تزيد وتعلى ويحضروا حواليك وأعدادهم كمان تزيد. كل ما تزود العدد كل ما يزيدوا حواليك ويفضلوا قاعدين حواليك يسمعوا، وكمان انت عامل لهم نوع من التغذية النورانية الطاقية سواء بقى بالرائحة او بالورد بتاعك. وعشان كده الناس اللي بيقولوا انتوا ليه بتخلوا الامور معقدة، فيها ايه يعني لما نقول الورد مرتين ولا 3، الدين يسر مش عسر. الموضوع هنا يا جماعة مش صلاة او عبادة يومية، الموضوع هنا عبادة مع تطوير وتنوير روحي. زي كده بالظبط شخص رشيق بيعمل دايت عادي خفيف وبيجري مثلا مرتين في الاسبوع، هو كده جسمه تمام مش محتاج حاجة، ده الشخص العادي. اما اللي عايز يطلع عضلات ويشيل حديد ويكون قوي جدا فمحتاج ان هو يروح الجيم يوميا وياكل اكل معين ويتدرب تدريبات قاسية يوميا. فكل ما زاد التدريب في اي شيء كل ما زادت قوة الشيء ده. طبعا تكرار الورد بشكل قوي وكتير بيخليك تشوف الأنوار في الغرفة بالشكل ده، على شكل بقى وميض أو نجوم أو بقع مضيئة ملفتة جدا وتظهر فجأة، مع طبعا وجع وتقل في الجانب الأيمن من الجسم أو إصبع السبابة في اليد اليمنى. ده بالنسبة طبعا للروحانيات المسلمة. التجربة التانية وهي الرحلات المنامية، وفي ملحوظة هقولها في كل الرحلات المنامية أولا، وهي إن كل الحاجات اللي بتشوفها في رحلاتهم بتكون بتشوفها لأول مرة في حياتك وما شفتش شبهها قبل كده في الحياة الواقعية. في علماء نفس بيقولوا إن العقل الباطن ممكن يجمع أجزاء من أماكن مختلفة ويركبها في المنام في شكل بديع وجميل، لكن الحقيقة تفسير الحلم مش كده، لأن بعد كده الرحلات المنامية النورانية بتتكرر معاك بشكل واضح وملحوظ من فترة للتانية، وده بسبب انها اماكن اصلا حقيقية في ابعاد روحية اخرى وانت كل شوية بتزورها. كل ما بتعمل الورد بتاعك يوميا وبتشغل بخوراتك يوميا اثناء قراءة الورد بتبتدي النورانيات تصاحبك
وتاخدك معاها للعوالم بتاعتها من خلال المنام أو الإسقاط النجمي، ويبتدوا ياخدوك في رحلات. في كذا نوع بقى من الرحلات دي. أول نوع من الرحلات بيكون مجرد كده تغيير جو ليك، فرفشة يعني كده لحضرتك، عن طريق انك تروح اماكن جميلة جدا انت ما شفتهاش قبل كده، زي مثلا قصور واسعة جدا وفخمة جدا، او بيوت واسعة جدا وفخمة برضو، او حدائق حلوة برضو. وغالبا الحدائق دي بيكون فيها اجزاء من تماثيل رومانية. الى الان محدش عارف من المجربين الروحانيين اللي شافوا اجزاء التماثيل دي معناها ايه. غالبا التماثيل بيكون لونها ابيض. صديقي الروحاني بيعتقد ان هما مثلا روحانيات كانت عايشة في عصور اخرى، او في اثار من الحضارات القديمة موجودة ودخلت عالمهم، بس محدش عارف سبب التماثيل دي في كل رحلة بتظهر لي في المنام. كمان الاماكن اللي فيها نوافير، او اماكن فيها بيوت بسيطة متواضعة لكن شكلها جميل ومريح للنفس. وغالبا الاماكن دي بيطغى عليها اضاءة بيضة، بس اضاءة مريحة، ما تحسوش ان هي اضاءة شمس، بل تحسوه نور نوراني كده بارد، لما بيلمس الجلد بتلاقوه بارد شوية. لكن في الرحلات الترفيهية دي بيكون في امر غريب جدا، ان الشخص بيشوف نفسه فيها لوحده. بالكتير ممكن يشوف طيور من بعيد او حاجة بتطير مثلا او حاجة، لكن ما بيلاقيش اي اشخاص ابدا معاه. وده امر لاحظوه مجموعة من الاشخاص اللي بقالهم فترة في الاوراد الروحانية، انه احنا بنكون لوحدنا، وكأن المكان لينا لوحدنا. حتى القصر بيكون فاضي مفهوش سكان، رغم ان انواره مفتوحة كلها. تاني نوع من الرحلات بيكون نوع رمزي، يعني بيحمل رموز بتعطيك إشارة معينة ومعنى معين، بس كل الإشارات غالبا معناها إنك في حالة تأهب واستعداد في تلقي العلوم الروحانية منهم، أو في استعداد إنك قربت من النورانيات أكتر. الرمز الأول بيكون ممرات، وممرات يا إما في بيوت أو في أماكن أثرية، وطبعا ممرات بتكون مريحة نفسيا. بس معنى الممر هنا هو الانتقال من مرحلة لأخرى، يعني عايزين يقولوا لك إنك بتنتقل من مرحلة لأخرى في وعيك وروحانيتك. الرمز التاني المفاتيح. دايما بتشوف مفاتيح بس ما بتبقاش عارف المفاتيح دي معناها ايه او هتفتح انهي باب. دي بتكون إشارة ومعنى انك بدأت يكون معاك اسرار ومفاتيح لامور معينة في حياتك، بس الاسرار دي روحانية وخاصة بيك لوحدك. لكن في مرحلة متقدمة هتعرف المفاتيح دي هتفتح لك اي نوع من انواع الابواب في حياتك المادية بعدين. الرمز الثالث الاماكن المقدسة. بتشوفها كتير وباستمرار، ممكن كل شهر مرة. الأماكن المقدسة معناها إن روحانيتك عمالة تزيد، وقوتك الروحانية النورانية عمالة تزيد، فكل ما تشوف مكان مقدس وبدأ يزيد في مناماتك لدرجة ممكن يوصل مرة في الأسبوع ولا حاجة، انبسط، لأنك بدأت تتقدم بشكل ملحوظ. الرمز الرابع البوابات. لازم هتشوف بوابات بشكل ملحوظ من فترة للتانية، وممكن كل بوابة تختلف عن اللي قبلها في الشكل، لكن انت بتقوم من النوم بتبقى عارف ان كان في بوابة امامك. غالبا البوابات دي بتتخذ انماط محددة، يا اما باب يتفتح في غرفتك او في بيتك والباب ده اصلا مش موجود في بيتك الحقيقي، يا اما بوابة في مكان عام في المنام، زي شارع مثلا بيكون فيه باب كبير قوي في مبنى حكومي، او بوابة زي بوابات اسوار الفلل والحدائق. لو بقى شفت البوابة مقفولة، اعرف ان انت لسه ما وصلتش لمرحلة انك تدخل عالم الاسرار الروحانية، لانك لسه مش مستعد. لو شفت البوابة مفتوحة، وغالبا البوابات المفتوحة بتلاقي وراها عالم تاني مختلف تماما عن العالم اللي انت فيه دلوقتي. يعني مثلا انت في الحلم قاعد في غرفتك، بس البوابة المفتوحة في غرفتك وراها مثلا حديقة او منظر بحر او ممر بيودي على قصر اخر، وطبعا العالم ده مش موجود في عالمك الحقيقي.
فانت قاعد في الحلم شايف من اوضتك، انت قاعد في الأوضة والأوضة بتاعتك فيها بوابة مفتوحة بتطل على عالم آخر تماما مختلف عنك. انت قاعد مكانك شايف اللي ورا البوابة، لكن انت لسه ما دخلتش البوابة. فهنا بشرة كويسة ان البوابة الحمد لله اتفتحت وبقى مأذون ليك الدخول فيها، لكن انت برضو لسه مش مستعد روحانيا، عشان كده انت واقف بتتفرج من على بعد، لكن لم تعبر هذه البوابة. اما بقى لو عبرت البوابة ودخلت العالم بتاعهم، احتمال تلاقي العالم جميل جدا وتتمشى فيه براحتك، او تلاقي تكرار للبوابات. وهنا بيكونوا بيمتحنوا قدراتك الروحانية. هل هتفضل مستمر في فتح بوابات وهمية وتتوه نفسك، ولا هتشغل ذكائك وتشوف وتعرف في المنام البوابات الحقيقية فين؟ طبعا قوتك الروحانية في الواقع بتحدد كل شيء في المنام، لأن زي ما قلنا المنام هو مراية الروح. الرمز الخامس الجواهر والخواتم والنقود المعدنية. الرمز ده مشهور جدا عندهم، بيبتدي يظهر معاك في المنام بشكل ملحوظ، وممكن بأحجام كبيرة جدا أكبر من الأحجام الحقيقية في الواقع، وممكن يطلع بحجمه الطبيعي عادي. الرمز ده معناه برضو تطور روحي، وإنك أصبحت مستعد لتلقي الجواهر الروحانية والأسرار. وغالبا بتلاقي الجواهر والخواتم والنقود في أماكن غير متوقعة في الحلم. يعني مثلا تكون ماشي في الحلم في الحديقة مثلا، ولا في شارع، ولا حتى بتفتح لابتوب وتلاقي الجوهرة أو العملة المعدنية في وشك، أو تلاقيهم مثلا متعلقين في السقف، لكن مش بتلاقيهم في الأماكن بتاعتهم اللي هي مثلا محلات الجواهر أو كده، لا أنت بتلاقيهم في أماكن مش متوقعة في المنام. النوع الثالث بقى من الرحلات وهو إنهم بيعرفوك على نفسهم، يبتدوا يتجسدوا لك في المنامات بأشكال مختلفة ويعرفوك على أشكالهم بأساليب مختلفة، بس طبعا مش بتكون أشكالهم الحقيقية. يعني أصلا هم كائنات طاقية بيتجسدوا زي ما يعجبهم عشان تعرف إن أنت تشوفهم. أغلب الأشكال المنتشرة اللي هم بيتجسدوا فيها واللي بتظهر دايما للمداومين على الأذكار بشكل متكرر هو شكل الشيخ، اللي بيكون دايما يا إما مبتسم، يا إما تلاقيه قاعد بيقرأ في الكتاب المقدس، يا إما تلاقيه مر قدامك أو يقول لك حاجة أو يطمنك على حاجة أو يوصلك لمكان. وفي كمان الشكل بتاع الثلاث بنات، يا إما بتلاقيهم بالزي الديني أو شكلهم شفاف أو يلبسوا أبيض. في كمان شكل الأمير أو الشخص الراقي، بس ده ساعات مش بيظهر كامل، ساعات بيظهر يتجسد فقط بشكل ملابسه اللي هي ملابس الأمير عشان تستدل على وجوده كأمير مش أكتر. ونفس الكلام مع الأميرة اللي غالبا بيكون لبسها فخم جدا وخامته عالية الجودة، وخامات ممكن ما تكونش شفتها في حياتك قبل كده، وبرضو ساعات بتظهر يا إما بشكلها كاملة يا إما بتظهر مختفية داخل ملابسها فقط، تلاقي الملابس عمالة تتحرك لوحدها كده لكن هي شخصية مختفية عشان تديك إشارة إن هي موجودة. وفي كمان المجنحين أصحاب الهيئات الضخمة الكبيرة، وتلاقي حجمهم كبير جدا وجناحهم يمكن طول عمارة ولا حاجة. طبعا هما بيظهروا لك بشكل متكرر عشان تعرفهم وتلاقي نفسك في المنامات عارفهم. يعني ممكن في يوم لو دخلت منام تاني وشفت حد فيهم بتبقى عارف في المنام ده انك شفته في منام سابق في يوم تاني. سبحان الله، انت بتدخل في المنامات كأنك بقى دخلت سكة تانية، عالم تاني، بتبقى فاكر مناماتك بتاعت قبل كده. فلان ده انا شفته في منام يوم الاربع، او فلان ده شفته في منام بتاع السنة اللي فاتت، بتبقى عارفهم وكأن المنامات مترابطة مع بعض. أهمية التعارف ده إن حد منهم فيما بعد هيتواصل معاك بطريقة أكتر جدية. فمثلا في مرة يقولك اسمه ويقولك إيه الورد الديني اللي هو بيحبه عشان أنت تعمله، ويبتدي يعلمك في المنام أسرار روحانية وحاجات كتير تقربك من ربنا، ويكشف لك عن حاجات كتير جدا تهمك. وغالبا اللي بيبدأ التعليم في كل دول هو الشيخ، أول واحد ذكرناه. كده احنا خلصنا تجربتين، الأولى اللي هي حضورهم، والتجربة التانية اللي هي الرحلات المنامية بأنواعها. التجربة الثالثة والأخيرة إنه النورانيات بتصاحب الإنسان الروحاني صاحب الأذكار بشكل شبه دائم، يعني بيخلوا
كمان شخصيته تتغير بشكل واضح، وبيبتدوا يوجهوه للطريق الصحيح. ده طبعا في اليقظة. أكتر أسلوب بيستخدموه معاك هو أسلوب الإحساس الداخلي للإنسان، أو أسلوب الهاتف الداخلي للإنسان. يعني لو عمل حاجة غلط مثلا، حاجة مثلا مبتذلة أو حاجة مضرة بحد، ممكن يعاقبوه عقاب بسيط. يعني إنهم مثلا يوقفوا له الموبايل بتاعه أو يكسروا له حاجة من الجهاز. هقول لكم على سبيل المثال الشخص الروحاني اللي أنا بتكلم عنه، اللي بيحكي تجاربه دي، بيحكي تجربته الشخصية إن هو كان وعد ربنا ووعد نفسه إنه هيبطل مشاهدة الأفلام الإباحية، لأن هي شيء مقزز ويدنس النفس. لكن الشخص ده كان بيحب فيديو معين من بين الفيديوهات الإباحية دي. هو مش بيحب يتفرج على كل أنواع الأفلام الإباحية، هو في فيديو معين يعني داخل مزاجه بيحبه قوي منهم، وكل شوية كان يتفرج على الفيديو ده، ما بيملش منه أبدا، وبالنسبة له الفيديو ده كفاية قوي. وكل فترة يقول أنا مش هشوف الفيديو ده، ويمسحه من على الجهاز، وبعدين بعد فترة يرجع يفتح النت ويحمل الفيديو تاني، وهكذا. فضل يعمل الحركة دي كذا مرة على مدار 4 سنين، لغاية بقى ما قال لأ، توبة، أنا لازم أبطل تماما ومش هحمل الفيديو ده تاني أبدا، وهمسحه مسحة نهائية. أنا خلاص ربنا كرمني بحاجات كتير جدا، وجه الوقت إني أطهر نفسي من الهبل ده، ومش هشوف الفيديو ده أبدا أبدا. وأقسم لله وعد قاطع إنه مستحيل يضعف ويشوف الفيديو ده تاني. وفعلا التزم بوعده فترة طويلة، ودخل بقى سكة الروحانيات، وكانت نورانياته الكائنات النورانية يعني اللي معاه مبسوطة انه بقى مؤدب وبطل يتفرج على حاجات وحشة. وبعد مرور 5 شهور لقى انه مشتاق للفيديو، حاول يقاوم وفشل، فقال طيب انا بقالي فترة طويلة ما شفتهوش، انا المرة دي بس هشوفه، وبعد كده خلاص مش هشوفه تاني. راح فتح الانترنت عشان يحمله، لقى الفيديو مش موجود على كل المواقع. انتوا متخيلين؟ كتب اسم الفيديو في كل مكان، كأن في اتفاق عالمي على الانترنت ان الفيديو ده يختفي من على كل مواقع الانترنت. اتجنن وقال ازاي انا كل مرة كنت اكتب الكلمات المفتاحية للفيديو ده ويطلع لي في مقدمة البحث ازاي الفيديو اشوفه، فازاي الفيديو ده اختفى بالطريقة دي؟ قلب عليه الدنيا، ما لقاهوش ابدا، مخه هنج. قام دور على برنامج يستعيد الملفات المحذوفة من الجهاز، وفعلا حمل احسن برنامج يسترجع المحذوفات. البرنامج استرجع له كل المحذوفات اللي هو حذفها حتى من 7 سنين فاتوا، إلا الفيديو ده. حاجة غريبة جدا. قال أنا كنت متأكد، وهو بيدور بيقول أنا كنت متأكد إن النورانيات هي اللي عاملة الخطة دي عشان ما أشوفش الفيديو، والمفروض إني أفرح إن هما بيمنعوني إن أنا أشوف حاجة وحشة، وأفرح مفروض كمان إن هما بيقفلوا عليا كل الأبواب. لكن للأسف أنا كنت غبي وتعصبت جدا، فقمت قايل طيب والله لا أنا شايف أي فيديو إباحي بقى يقع قدامي من على النت وخلاص، مش مهم الفيديو ده، أي فيديو تاني. فبيقول يا دوب بقى بدأت أعمل سيرش على النت وأجيب فيديوهات تانية، لقى المفصلة بتاعت اللابتوب اللي هي بتربط بين الشاشة والكيبورد مع الإطار بتاع الشاشة اتشرخوا وطرقعوا بصوت جامد، وهوب اتكسرت. فهو اترعب وقفل السيرش في ساعتها، وفضل قاعد مرعوب في الأوضة لما حس ان هو في حد تاني موجود في الأوضة بيعمل الموضوع ده، هو مش شايفه. تقريبا هنا النورانيات اتعصبت من إصراره على الغلط. طبعا النورانيات مش بتعاقب إلا الشخص اللي هم حاسينه طيب وكويس وقريب من ربنا وطاهر، فمش عايزينه يضعف ولا عايزين روحه تتدنس بأي شكل من الأشكال، فهم عملوا كده حبا فيه مش أكتر. حاجة تانية إن هم بيلهموك بأفكار مفاجأة،
تيجي على بالك عشان تنفعك في الحاجة اللي انت بتدور عليها. ودي قالوها كل الأشخاص اللي دخلوا سكة الروحانيات النورانية ومارسوا الأوراد لفترات طويلة وحصل لهم تطور روحي. قالوا إننا مثلا كنا بنفكر في إننا نزود دخلنا المادي ونزود الفلوس بتاعتنا بشكل محترم بدون ما نلجأ لطرق مبتذلة أو حرام. عايزين يعني نكسب مكاسب حلوة وحلال وكبيرة، وفجأة يجيلنا هاجس قوي جدا وملح على اننا نعمل فكرة معينة، مثلا اننا نستغل هواية بنعرف نعملها، او اننا نتعاون مع شخص معين في مجال عمله، او فجأة شخص يدينا فكرة في وظيفة ما، وتكون الحاجة دي اصلا اللي هم يعني الفكرة دي اللي هي بتاعت المربحة دي خارج نطاق الوظيفة بتاعتنا اللي احنا بنعملها كل يوم، او خارج مجال العمل بتاعنا اللي احنا بنروحه كل يوم، او التخصص اللي احنا درسناه في الكلية. بس الحاجة اللي هي الفكرة الجديدة دي بنقدر نعملها، لكن مش عايزين نعملها، بس طرقت على بالنا فجأة، ونلاقي فجأة نفسنا بنعمل الفكرة دي وكأن في قوة بتسيرنا وتمشينا ناحية الحاجة دي. وممكن كمان نعملها واحنا متضايقين، يعني ايه البتاع اللي احنا بنضيع فيه وقتنا ده، ايه الفكرة الغريبة دي، احنا حاسين مش هتجيب لنا حاجة، بس في حاجة بتخلينا نستمر في الحاجة دي واحنا متضايقين منها. وفجأة في خلال 3 أو 4 شهور بنلاقي نزلت علينا أرباح مهولة من خلال الفكرة دي، وفلوس كتير جدا، وقبول من الناس، وحاجات جميلة جدا احنا ما كناش نتوقعها أصلا. لدرجة بعد كده سيبنا الشغل اللي احنا كنا فيه وبقينا ماشيين في الطريق اللي حددته النورانيات ده، لأن بقى بيجيلنا ربح كتير منه جدا. وتقريبا ده بيكون تفسير للمنامات اللي بتطلع فيها فلوس كتير وعملات معدنية كتير. مش بس كده، بيعطوك كمان إشارات ويخلوك تعمل حاجات مهمة جدا، لأنك هتستخدم الحاجات دي في أمور تانية. زي مثلا يعني انت بقالك مدة مش مصلح الموبايل بتاعك، وكل ما تيجي تصلحه تكسل وتقول مش مهم، أنا مش محتاجه. وفجأة تلاقي إحساس أو هاتف جواك داخلي قوي جدا بيقولك قوم صلح الموبايل دلوقتي. تروح تصلحه، وبعدها مباشرة بعد ما تصلحه تلاقيه بيرن، تلاقي مكالمة مهمة جدا مفيدة ليك من حد من صحابك، وكأن المكالمة دي كانت منتظرة انك تصلح الموبايل بتاعك. سبحان الله. مميزات بقى من دي كتير جدا جدا، يعني لو قعدت تذكر طرق تواصلهم معاك في الواقع الفيديو مش هيخلص ابدا يعني. واخيرا زي ما انا قلت، كل الحاجات اللي انا قلتها ممكن تحصل مع كل الناس الروحانيين وغير الروحانيين، لكن هي بتحصل مع الروحانيين الملتزمين اصحاب الاوراد والخلوات بشكل متكرر وكتير جدا جدا، لدرجة حياتهم بتختلف تماما عن الاخرين، وهم الروحانيين نفسهم بيحسوا فيما بعد وكأنهم مميزين عن الخلق او كأنهم سحرة. في نهاية الفيديو في سؤال دايما ملح عليا بيجي من البنات، بيقولوا لي هل احنا ممكن نعمل الأوراد في أوقات العذر الشرعي؟ هو أغلب الشيوخ وأغلب العلماء الروحانيين بيقولوا ما ينفعش، لكن الأصدقاء الروحانيين اللي أنا بتعامل معاهم في من ضمنهم بنتين كانوا بيعملوا الأوراد أثناء الدورة الشهرية، ولقوا ان الحاجة ماشية معاهم عادي، ما حصلش اي تعطيل ولا اي مشكلة. هما بس كانوا بيقعدوا بملابس نظيفة وفي مكان نظيف، وطبعا مش معاهم حد في الخلوة، وطبعا الخلوة ما فيهاش ولا تماثيل ولا صور فيها بني ادمين ولا حيوانات ولا الحاجات دي، ملتزمين بشروط الخلوة وحاطين البخور والريح الحلوة، هم ريحتهم حلوة، فكانوا بيرددوا الورد عادي جدا، وكانوا بيشوفوا مكاشفات منامية عادي جدا. فانا ماليش دعوة بالعلم أو بالشروط اللي بيحطوها العلماء الروحانيين، أنا ليا في التجارب دايما يقولك اسأل مجرب ولا تسأل طبيب. أظن أنا هنا خلصت الفيديو الحمد لله. لو عجبكم ما تنسوش يا حبايبي تعملوا اللايك، وبالنسبة للزوار الجدد لو عجبكم محتوى القناة وحبيتوا تشرفوني هنا بأرواحكم الجميلة ما تنسوش تدوسوا زرار الاشتراك وتفعلوا زرار الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. سلام عليكم.